عطاه ليا حتى عيني تقلبوا. سلام عليكم، جيتكم بقصتي مع صاحب راجلي اللي كل نهار يجي عنده للدار. كيفاش حتى وصل ليا واخا راجلي كان داير بالو معاه. ايوا كان يجي عنو على قبل الخدمة مع خدامين في البيع والشراء، خصهم كل نهار استحاسبوا، داكشي علاش كيجي عنده للدار. ايوا نهار على نهار كيجي عنده. انا مع تبارك الله عندي فورمه زوينة، راجلي كنحس بيه ما كيبغينيش نبان قدام صاحبو، ولكن راجلي ما كيبغيش يبين ليا بلي غير عليا. ايوا انا بالعاني فين ما يجي صاحبو كنلبس شي حاجة زوينة وكنقاد، ماشي على ود صاحبو ولكن على قبل راجلي، باش يقول لي ما تبقايش تباني، باش نحس بيه غيرته. ايوا فاش كيشوفني ما كيتسوقش، داكشي اللي خلاني نتعصب، وليت نحس بيه ما عندوش الغيرة عليا. ايوا واحد النهار جا عنده صاحبو تاني، لبست واحد اللبسه خفيفة عليا مع كانوا باركين كيهضروا، جبت ليهم اتاي والحرشه. ايوا راجلي بقى حادر راسو، وصاحبو شاف فيا بنص عين وحل فمو، حيت بارك الله مع لبسه خفيفة وداكشي مطراسي صاحبو حسيت به ضاخ. ايوا من دام نهار وصاحبو فين ما كيجي كيبدا يشوف فيا بنص عين، حتى ولفت دوك الشوفات ديالو، وليت نحس براسي بغاة، حتى ولا كيشوف فيا ويبتسم. انا صراحة عجبني الحال، وليت حتى انا كنعاملو نفس الاحساس، وليت نشوف فيه ونبتسم. حتى واحد النهار جا عنده، ايوا راجلي نشا دخل الطواليط، ديك الدخلة اللي دخل فيها للطواليط جا عندي صاحبو زربان وخايف وتايق في راسو، عطاني نمرتو في ورقة متكلم مهدر، مشى رجع لبلاصتو زربان. فاش خرج راجلي من الطواليط مشى كمل معاه الحساب وخرجوا. بالليل راجلي دخل الدار نعس، انا شديت التليفون ديالي وصيفطت message لصاحبو، قلت ليه سلام معك سميرة مرات حسن. قال لي مرحبا. قلت ليه شكرا. قال لي واش عرفتي علاش عطيتك النمرة؟ قلت ليه لا. قال لي شوفي نهضروا بصراحة، راك هبلتيني وفورمه ديالك كنبقى نحلم بيها كل نهار. قلت ليه ولكن راه انا مزوجه ومرات صاحبك زعما. قال لي شوفي راني داكشي اللي خلاني نزيد نتعلق بيك، حيت راه وليت نغير من صاحبي عنده احسن مرا في الدنيا وكنحس بيه ما مسواقش ليك. قلت ليه بصح والله هادشي اللي حتى انا ديما معصبني فيه راجلي وما مسواقش ليا. قال لي شوفي انا غنراجعك بحال شي بنت غادي تحسي معايا بالحب وغتحسي بحال يلاه تزاديتي الا قبلتي تكوني ديالي وانا ديالك. قلت ليه واخا، ولكن بشرط خاصك تكون معايا راجل ونص، ما بغيش هادشي يعرفو شي واحد. قال لي شوفي راني انا ما نقدرش حتى نفكر في داكشي، غيكون كل شي بالسر بيناتنا. قلت ليه واخا. قال لي شوفي راني بغيت غير امتى تكوني حدايا، راني عييت ما نصبر، غير كنشوف قدامي كنولي متالف الحساب اللي كنحسب مع راجلك. بديت نضحك وقلت ليه اوا يا زغوبي الفورمة تلفاتك، هادشي غير مازال ما دقتي زغلولو. قال لي راني غادا جاي عند راجلك، لبسي شي حاجة زوينة. قلت ليه واخا. اوا فاش جا عند راجلي تاني لقاني لابسه لبسه خفيفة تاني، ولكن هاد المرة ما بغيتش نعايق حيت راجلي يقدر يشك. اوا ديك العشية دازت بسلام. راجلي جاتو مكالمة، عيطوا ليه عائلته اللي خارج المدينة اللي فيها حنا، عمو مريض وقالوا ليه خاصك تجي تشوفو. ايوا مع سمعت هكا فرحت حيت غيمشي مسافر. ايوا جا قال لي راني غنسافر واحد يومين ونجي. قلت ليه واخا. ايوا رد البال راسك. ايوا كنت كنهضر مع صاحبه حتى قلت ليه راه راجلي مسافر. قال لي في خباري، قالها ليه معك يخدم معاه. ايوا لقيت السيد فرحان، قال لي غدا نجي عندك في صباح. قلت ليه واخا، غير عندك يشوفك شي حد. قال لي لا. ايوا في صباح عيط لي في تليفون، قال لي حلي الباب. حليت ليه، دخل، مع دخل بدا كيعاض ويبوس. ناري شعلت، قلت ليه صبر غير نلبس ليك شي حاجة زوينة. قال لي راني ما قاداش نصبر حتى نرامش عيني عليك. ناري هضرته كتعجبني بزاف. هو يقول لي اجي نبداو مع انا. شعلت، قلت ليه واخا يلا مع شدني بداني من اللور. عرفتو راه واحد نوع ديال الإحساس عمري حسيته في حياتي. بقى يضرب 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 حتى عيني تقلبو. قال لي واش راجلك عمرو دارلك هكا؟ ما حسيتش براسي، قلت ليه عمري درت هكا، والفرحة شداني وهو كيدرب نص ساعة ما حبس حتى أنا فشلت. ايوا قال لي بصحتك اجي دابا ارتاحوا، بركنا نتفرجوا في واحد الفيلم حتى رجعت فيا شوية روح. قال لي واش نعاودو ولكن دابا من زغلول. قلت ليه واخا مرحبا، ولكن غير صبر شوية، النهار راه طويل، واش بريتي نطلع لك فراسك وما تبقاش باغيني؟ قال لي عمرك تقولي هكا، أنا عمري نسمح فيك ولا من بقاش باغيك. عجبني الحال وقلت في راسي سعدات اللي غتزواج بيه. ايوا ارتاحينا شوية حتى وقف وقال لي يلا نبداو، راني ما بقيتيش قادر نصبر. ايوا خليته حتى جمع سفل وبدينا تاني. مع بدينا حسيت براسي يلا تزاديت بحال أول مرة، هو كيدرب وأنا الفرحة شداني. مع كامل قال لي غادي ناسيك في راجلك حيت انتي غتولي ديالي. وليت نحس بيه ولا كيبغيني وعجبته والقاضي الشي اللي خاصو فيا. ولكن مشكل، أنا مزوجة وما عرفتش شنو ندير. وليت نفكر في الطلاق ونعيش حياتي. حسيت ناقصة من بزاف تاع الحوايج. واش من حقي نعيش بحالي بحال كاع ناس ولا ماشي من حقي؟ حيت بصح محتاجة شي شخص في حياتي بحال صاحب راجلي. فاش رجع راجلي من السفار لقاني موجده ليه الماكلة، كلام مزيان حتى شبع، وقال لي واش توحشتيني؟ قلت ليه اه وبزاف. كيحسب لي غير بغا يبرعني، ساعة راجل غير بغا يبان راجل. ايوا صافي، فاش جاوبتو ضحك ومشى نعس. ايوا بالعصاب مشيت هضرت مع صاحبو تاني حيت بغيت نعيش ويعطيه ليا تاني. قلت لي شوف صاحبك جا من السفر ومشى نعس وخلاني. قال لي يا صافي غدا نشوفك مقاد ليك زغلول. ايوا صافي تلاقينا ووليت ديما فيما نحتاجو نصوني ليه حيت راجلي خلاني معلقه. واش في نظركم انا غلقه؟ نتمنى تجاوبوني، راني معرفتش شنو ندير. اشتركوا في القناة باش ديما يوصلكم الجديد ديالي الواقع بالدارجة. شكرا لكم بزاف. شوفوا القصص ديالي في القناة يعجبكم. يلا bye bye حتى القصة الجاية إن شاء الله.